السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي الطلاب في كل مكان أينما كنتم، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. نلتقي اليوم مع قابلية القسمة على العدد 8 بطريقة مبتكرة جدا، غير اللي موجودة أو تم تعرض لها في أي كتاب من الكتب الدراسية. طبعا الطريقة اللي موجودة في الكتب إن علشان العدد يقبل قسمة على 8 لازم يكون رقم الآحاد والعشرات والمئات من مضاعفات العدد 8، يعني كما نفسر الماء بالماء. تعالوا نشوف طريقة اللي ابتكرناها علشان نقدر نعرف ازاي العدد يقبل قسمة على 8 أم لا. الاستراتيجية يا شباب بتقول، هنقرأ الكلام ده وهنفهمه مع بعض بالأمثلة دلوقتي. طبعا الاستراتيجية اللي احنا ابتكرناها بتقول يكون رقمي الآحاد والعشرات من مضاعفات العدد 4. جميل. طبعا مضاعفات العدد 4 يا شباب لازم يكون اللي على اليمين وعلى الشمال دي الأرقام ال 25 أو ال 24 مضاعف اللي هم للعدد 4. لازم خانة الآحاد والعشرات تبدأ برقمين من اللي احنا شايفينهم في العمودين اللي على اليمين وعلى اليسار. تمام؟ يبقى أي عدد هيقبل قسم على 8 لازم يبدأ أحد وعشراته برقمين من اللي احنا شايفينهم قدامنا على اليمين وعلى اليسار. طيب بتقول إيه بقى الاستراتيجية؟ لما أقسم الرقمين اللي احنا شايفينهم دول ال 25 عدد دول على 4، الناتج طلع زوجي، رقم المئات في العدد الأصلي زوجي، يبقى العدد يقبل القسمة على 8. الناتج القسمة طلع فردي، رقم المئات فردي، يبقى العدد يقبل القسمة أيضا على 8. اختلف الناتج القسمة مع رقم المئات من حيث إنه زوجي أو فردي، واحد فيهم طلع زوجي الثاني فردي أو العكس، في هذه الحالة العدد لا يقبل القسمة على 8. تمام يا شباب؟ ده بملخص للاستراتيجية. تعالوا نشوف الأمثلة ونتدرب عليها مع بعض. تعالى هنا بيقول لي تحقق ما إذا كان العدد 3248 يقبل القسمة على 8. الاستراتيجية بتاعتنا يا شباب بتقول إن احنا هنشوف رقمي الأحد والعشرات من مضاعفات الأربعة. طبعا هنا 48 تقسيم 4 هيساوي 12، ال 12 زوجي، وهنا رقم المئات أيضا زوجي، يبقى ده يقبل. اللي بعده هنا 72 تقسيم 4 هيساوي 18، يبقى نقسم 72 على 4، 7 على 4 فيها الواحد ويتبقى معنا التلاتة، 32 على 4 فيها التمانية، 18 زوجي، وهنا العدد في المئات أيضا زوجي، يبقى العدد يقبل القسمة على 8. وهكذا يا شباب. تعال نشوف هنا 44 تقسيم 4 بيساوي 11 فردي، هنا رقم المئات 3 فردي، يبقى العدد 9344 يقبل القسمة على 8. هنا العدد ده الأحد والعشرات 16 نقسم على 4 هيساوي 4 زوجي، والأربعة في المئات هنا زوجي، يبقى العدد 7416 يقبل القسمة على 8. المثال الأخير العدد اللي معانا ده 4332 نقسم 32 على 4 بيساوي 8. 8 عدد زوجي، هنا التلاتة في المئات فردي. هنا اختلفوا يا شباب، هنا يبقى العدد لا يقبل القسمة على 8. تمام يا شباب؟ أتمنى تكون الطريقة واضحة وتكون سهلة أو أسهل من أي طرق تم ذكرها في أي كتاب أو مقرر دراسي. نلتقي إن شاء الله في فيديو آخر، وعلى أن نلتقي بإذن الله. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.